السلام عليكم متتبعين قناة دريس موزون، مرحبا بكم. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا ندخلوا السوق، الا كان شي خير نوريوه لكم، ومرحبا بكم. سولني علاش جايب واحد البياسه، على الله وعسى ديك البياسه فيها مشاكل وغادي نقدر نبيعها للجزار خاص، نبيعها للجزار خاص، ما عندي ما ندير لها، نقدر ما غندخلهاش للسوق، الا طارد لي الجزار في الطريق نقدر نبيعها ليها باش نمشي. لان علاش؟ لان فيها défaut، انا ما نبيعش ونشري في défaut، نشري نحيد المشاكل من داكشي، عارفين الناس انا اش كنسوى. وتحياتي، ونحاولوا ندخلوا السوق باش نوري لكم خويلات. يلا سيدي. اخويا الحرارة. لا ما نذاكروش اسيدي. مهدي. خلي العربي يتباع. ومهدي كيقول خويا. خلاص عليهم الفوق واطلع الجبل فوق. واش بغيتي تقول؟ ودوي معايا اللي راه جايب راسو، لا بك الدبله بيانا، لا بك الدبله بيانا. انا ها انا معكم ديما بالزاويه، انا ديما معكم. خير هذا خير. واش كدير هذاك؟ ايه يا وليدي. مرضي. شحال كاينه دابا الهاتف معقوله؟ هضرنا. لا اللي كاينه معقوله. هي اللي قولوا للناس. هي اللي قلت لك الله يربح ايه لا. قلت لك انا واش تهاوت انا وياك؟ لا قلت لك الله يربح ايه لا. ما نقدرش انا نقول لك شي حاجه ديال الدورة الخاويات، الدورة الخاويات ما عنديش. بين انا وياك السماره. ماشي غير بسبت سماره ماشي. ويلي الله يهديك. وتحية لا راه حنا ماشي. تحياتي للناس ديال سبت سماره كاملين، الله يعمر لهم الدار من الخدير والزرق كلهم. قهويت انا وياك مرحبا. وقهوه انا وياك والخادم. مرحبا. الله يعطيك الخير. ولا غير عندك النمره ديالك. مرحبا. قولوا العاود. حيد الله يربح لنا. نسولوا عليك معاك.